أنا بحياتي ما كنت بدي أخبي عليك أو كذب عليك، بس أنا مستنيك من امبارح، بدي أفهم قلي شو القصة. بزماناتكم لما تركتوا بعض انت وماريا، اللي صار انه انا حبيتها. شو ما شو يعني حبيتها؟ هذا اللي صار. من هذاك الوقت؟ ولهلا. وشو يعني لهلا؟ لهلا لساتني بحبها. وبتمناها تكون إلي. وهي؟ خليك بالبيت، اوعى تتحرك. بدي اشوف شو عاملين يا كلاب.